الحمد لله الذي خلق كل شيء بقدر وغفر الذنوب المستغفرين لا سيما بسحر. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بإشارته انشق القمر وكان نبيا وبين الماء والطين أبو البشر، وعلى آله وأصحابه خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وحيدر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اعلموا أن الموت كأس كل ناس شاربوها، والقبر باب كل ناس داخلوها، كما قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يا من بدنياه اشتغل قد غره طول الأمل، أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. اصبر على أهوالها، لا موت إلا بالأجل. قليل عمرنا في دار دنيا ومرجعنا إلى بيت التراب. ألا يا ساكن القصر المعلى ستدفنوا عن قريب في التراب. له ملك ينادي كل يوم لدول الموت وابنوا للخراب. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رب رؤوف رحيم.